السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرسالة الملعونة بين يديها الآن، كلمات الحماة الميتة تجلد روحها. ظننت أن القبر يغلق الأفواه يا ثريا؟ صرخة صامتة في عينيها اللتين تبكيان دما. قبل ليلة واحدة كانت ثريا تقف أمام غرفة العلية، تلك الغرفة التي سجنت فيها العجوز لسنوات بعيدا عن الأعين. العجوز كانت تجلس هناك كجثة هامدة ما زال فيها نفس، ملامحها المحفورة بالزمن تحكي قصصا لم تجرؤ ثريا على سماعها. بدم بارد وضعت ثريا نهاية لسنوات الانتظار. قطرات صغيرة كانت كفيلة بإسكات صوت العجوز إلى الأبد. رفعت العجوز الكأس، شربت وهي تنظر لعين ثريا مباشرة، وكأنها كانت تنتظر هذا السم منذ دهر. نام بدر هانئا تلك الليلة، لم يعلم أن زوجته قد ارتكبت للتو جريمة ستغير تاريخ نسلهم للأبد. مع خيوط الشمس الأولى رحلت العجوز، لكنها لم ترحل فارغة اليدين، بل كانت تقبض على صندوق خشبي قديم وكأنه كنزها الأخير. فجأة طرقت العدالة الباب قبل الأوان. القاضي أبو حيان وصل بنفسه، بجسده الضخم وعيونه الزرقاء التي لا تفوتها شاردة. أين والدة زوجك يا ثريا؟ سأل القاضي. صوته الرخيم زلزل أركان القاعة وجعل قلبها يتوقف عن النبض. فتح القاضي الصندوق ولم يجد ذهبا ولا مجوهرات، بل وجد رسالة مختومة بختم يشبه قطرة الدم موجهة إلى ابن بدر. تقدم بدر بخطوات متثاقلة، قلبه يدق كطبل الحرب. تسلم الرسالة ذات الختم الدموي من يد القاضي، وعيناه لا تصدقان ما تريان. كانت ثريا تراقب من بعيد، أنفاسها تكاد تنقطع. كانت تود لو انشقت الأرض وابتلعت ذلك الظرف قبل أن يفتضه زوجها. مزق بدر الختم، فسقط منها مفتاح فضي صغير مربوط بقطعة من الجلد، كتب عليها بخط الحماة المرتجف: السر تحت بلاط الندم. نزل الجميع إلى قبو القصر، حيث تفوح رائحة الرطوبة والموت. بدر في المقدمة يحمل الشعلة، والقاضي يراقبه بنظراته الصارمة. جثى بدر على ركبتيه وبدأ يزيح التراب عن بلاطة غريبة تتوسط القبو. كان يعلم أن ما تحتها سيغير كل شيء. ظهر صندوق حديدي صغير صدئ بفعل الزمن. وقف القاضي فوقه وكأنه ينتظر خروج شيطان من ذلك الثقب. كانت ثريا تستند إلى عمود حجري تشعر بالاختناق. الصندوق الذي ظنته مجرد خرافة صار حقيقة أمام عينيها. وضع بدر المفتاح الفضي في القفل، دار المفتاح بصرير مزعج، ثم سمعت طقة معدنية كانت بمثابة حكم الإعدام لثريا. داخل الصندوق لم تكن هناك كنوز، بل خصلة من شعر رمادي وقارورة زجاجية مطابقة تماما لتلك التي استخدمتها ثريا، ومذكرات عنونت ب: إلى قاتلتي. قرأ القاضي السطر الأول بصوت جهوري: إذا كنت تقرأ هذا يا بدر، فاعلم أن زوجتك لم تطعمني السم فحسب، بل سرقت حياة من قبلها. انهار بدر كجبل صدمته صاعقة، سقط مستندا على الجدار البارد، وكلمات المذكرات تتردد في أذنيه كفحيح الأفاعي: زوجتك سرقت حياة من قبلها. تجمدت الدماء في عروق ثريا وهي ترى القاضي يرفع القارورة الفضية. كانت تلك القارورة هي الدليل الذي ظنت أنها دفنته مع ضحيتها الأولى. عادت بها الذاكرة لسنوات خلت، حين كانت مجرد كنة طموحة تحمل نفس القارورة وتقف أمام مهد لم يكن ليرثه أحد غير ابنها. وجه القاضي أبو حيان إصبعه الغليظ نحو ثريا، صوته كزئير الرعد: الحقائق لا تموت يا ابنة إبليس، واليوم تنطق الجدران بما فعلت. نهض بدر، عيناه محمرتان من هول الفاجعة. أمسك بكتفي ثريا وهزها بعنف وهو يصرخ:
لماذا؟ ألم يكن حبنا كافيا لتعيشي بسلام؟ من خلف الأعمدة كانت الخادمة الصغيرة تراقب المشهد، ترتجف من الخوف، فهي الوحيدة التي رأت ثريا وهي تتسلل للعلية ليلة الجريمة. سقطت ثريا على ركبتيها، انهار قناع الكبرياء، وبدأت تنوح بصوت يشبه عويل الذئاب. أدركت أن رسالة كانت فخا نصبه الموتى للأحياء. قلب القاضي صفحة أخرى من المذكرات ليجد خريطة مرسومة بدموع الحماة تشير إلى شجرة السدر في حديقة القصر، هناك حيث دفن السر الأول. تحت المطر الغزير وفي جوف الليل بدأ الحراس ينبشون الأرض تحت شجرة السدر، بينما وقف بدر والقاضي يرقبان خروج الحقيقة من باطن الأرض. اصطدم نصل المعول بجسم صلب. سحب الحارس صندوقا خشبيا صغيرا مغطى بالطين، فصرخت ثريا من نافذة القبو: لا تفتحوه، أرجوكم لا تفتحوه. بيدين لا تعرفان الرحمة حطم القاضي قفل الصندوق الطيني، فانبعثت منه رائحة العفن والندم التي كانت ثريا تحاول خنقها لسنوات طويلة. داخل الصندوق قبعت الحقيقة المرة، هزازة فضية صغيرة وثوب طفل من الحرير المهترئ ملطخ ببقع سوداء شهدت على مأساة وقعت في صمت الليل. تسمر بدر في مكانه، ارتجفت شفتاه وهو يهمس باسم يوسف ابنه الأول الذي أخبرته ثريا أنه مات بحمى مفاجئة قبل 5 سنوات. خرجت ثريا من القبو يجرها الحراس، صراخها يمزق هدوء الليل. لم تعد تلك الكنة الرزينة، بل بدت كشيطانة كشف سترها أمام الملأ. لقد رأيتك يا ثريا وأنت تضعين الوسادة على وجه الصغير، قرأ القاضي من مذكرات الحماة، فخرست ثريا فجأة وكأن صاعقة ألجمتها. اقترب بدر من زوجته، كانت أنفاسه لاهبة كالنار. نظر في عينيها اللتين طالما أحبهما ولم يجد فيهما سوى سواد الجريمة. فعلت ذلك من أجلنا لكي لا يرث الفقر أحدا غيرنا، صرخت مدافعة عن جرمها، فما زادتها كلماتها إلا خسة في عيون الناظرين. أشار القاضي أبو حيان بيده، فتقدم حارس يحمل سلاسل حديدية ثقيلة. كان قد حان وقت الحساب الذي أعدته الحماة من قبرها. أدار بدر ظهره لزوجته ولحبات المطر، لم يعد يرى فيها شريك حياته، بل رأى غريبة قتلت فلذة كبده وسرقت منه سنوات من العمر. دهست أقدام الحراس تلك الرسالة الملعونة في الطين. لقد أدت مهمتها بنجاح، فالعدالة التي تأخرت 5 سنوات وصلت أخيرا مع ريح الحماة العجوز. لم ينتهي الأمر عند القبر، فقد عاد القاضي أبو حيان إلى مكتبه يقلب صفحات المذكرات ليعرف كيف صمتت الحماة كل هذه السنين، وماذا كانت تخفي خلف صمتها الرهيب. كانت العجوز تراقب كل شيء من ثقب صغير في جدار غرفتها، كانت تدون كل همسة وكل حركة لثريا، محولة عجزها إلى فخ لا يخطئ. دخل بدر غرفة ابنه الراحل، الغرفة التي هجرها لسنوات، ظنا منه أنها تحمل ذكر المرض، ليكتشف اليوم أنها كانت مسرحا لأبشع جريمة خيانة. في زنزانة باردة تفوح منها رائحة الندم، جلست ثريا تواجه أشباح ماضيها. لم يعد يشغل بالها الذهب، بل كيف سيذكرها التاريخ، القاتلة التي سحقها صمت العجوز. فجأة عثر القاضي على جيب سري في نهاية المذكرات، وبداخله مفتاح حديدي صغير يختلف عن سابقه، ومعه ورقة كتب عليها: للباب الذي لم يفتح قط. قاد الفضول والخوف بدرا والقاضي إلى أعمق نقطة في القصر، أمام باب حديدي لم يلمسه أحد منذ عقود، باب كان يحرسه صمت الحماة المطبق. أدخل القاضي المفتاح الحديدي، دار القفل بصرير كأنه صرخة روح معذبة، ليعلن عن بدء فصل جديد من أسرار هذه العائلة المنكوبة. خلف الباب وجدوا غرفة غريبة تحاكي غرف السلاطين،
جدرانها مغطاة بصور لرجل يشبه بدر تماما، وامرأة هي الحماة في رعان شبابها. سر قديم كان يسبق وجود ثريا. اتسعت عينا بدر وهو يرى والده الراحل في إحدى الصور يمسك بذات القارورة الفضية الملعونة. أدرك حينها أن ثريا لم تخترع الجريمة، بل ورثتها عن تاريخ أسود. في وسط الغرفة وعلى طاولة صغيرة وجدت الحماة الكلمة الأخيرة، رسالة تشرح لماذا تركت ثريا تقتل ولماذا اختارت هذا العقاب المتأخرة كعدالة إلهية. بصوت يرتجف لأول مرة قرأ القاضي: سمحت لها بالقتل لأنني أردتها أن تذوق مرارة الانتظار التي عشتها. أردت لخطيئتها أن تنضج حتى تسقط وتتحطم. أدرك بدر أن أمه لم تكن ضحية صامتة، بل كانت صيادا صبورا. تركت ثريا ترتكب أبشع الجرائم ليكون سقوطها مدويا في الوقت الذي اختارته هي. لقد كانت العجوز تبتسم خلف الجدار في كل مرة تظن فيها ثريا أنها انتصرت. كانت تجمع الأدلة كمن يجمع الحطب لنار ستحرق كل شيء. في تلك الليلة تحول القصر من مسكن للسلاطين إلى سجن للأرواح، حيث باتت كل زاوية فيه تهمس بخيانة قديمة أو انتقام مؤجل. داخل زنزانتها بدأت ثريا تفقد عقلها. كانت تسمع صوت سعال الحماة العجوز يتردد في أركان الغرفة، رغم أنها هي من وضعت السم بيدها. أمام مجلس السلاطين وقف القاضي أبو حيان شاهدا على نهاية سلالة لطختها الدماء، حاملا القارورة الفضية كدليل لا يقبل الشك. وقف بدر أمام شجرة السدر، المكان الذي دفنت فيه ثريا براءته. شعر فجأة أن كل شبر في هذا القصر ملوث بالخيانة، حتى الثمار التي تنمو فيه. في سرداب القصر المظلم بدأ الجلاد يشحذ نصل سيفه، فالقانون لا يعترف بالدموع، وثمن الخيانة في زمن السلاطين هو الرأس دائما. أشرقت شمس يوم الحساب. نظرت ثريا من قضبان نافذتها وأدركت أن هذا النور هو آخر ما ستراه عيناها قبل أن يطبق عليها سواد الأبد. اجتمع الناس في ساحة القصر، وصمت الجميع حين ظهر القاضي وبجواره بدر المكسور ليعلن للعالم كيف تحولت ثريا من سيدة القصر إلى عبرة لمن يعتبر. سارت ثريا في وسط الساحة، العيون التي كانت تنحني لها إجلالا بالأمس ترمقها اليوم بنظرات الاحتقار، كأنها وباء منبوذ في ثياب ملكية. وقف بدر يراقبها من شرفة القصر العالية. كانت المسافة بينهما أمتارا، لكن في قلبه كانت هناك صحراء من الجليد لا يمكن عبورها أبدا. بصوت يقطع السكون كالسيف بدأ القاضي أبو حيان تلاوة الحكم: من يقتل بالسم يسقى من مرارة الحقيقة حتى يتمنى الموت ولا يجده. شهقت ثريا. لم يكن الحكم هو الموت السريع، بل كان حكما بنفيها إلى العلية ذاتها التي سجنت فيها الحماة، ليعيش ما تبقى من عمرها مع أشباح ضحاياها. عادت الخادمة الصامتة لتضع المذكرات في مكانها. كانت هي الأداة التي حركت خيوط العدالة. عيناها الصغيرتان تحملان سرا لم يكتشفه أحد بعد. أغلقت أبواب العلية على ثريا. صرير المفتاح في القفل كان آخر صوت تسمعه من العالم الخارجي قبل أن يبدأ ليلها الطويل مع الندم. في زاوية الغرفة رأت كرسي الحماة يهتز ببطء. ظلال الماضي بدأت تتجسد أمامها، وكأن العجوز لم ترحل، بل كانت تنتظر رفيقتها الجديدة. سار بدر في ردهات قصره الصامت. نظر إلى مرآته ليرى رجلا غريبا عنه، رجلا فقد أمه وزوجته وابنه في حرب لم يكن هو من أشعل نارها. امتطى القاضي صهوة جواده وغادر القصر. التفت خلفه ليلقي نظرة أخيرة على نافذة العلية، مدركا أن بعض القصور هي في الحقيقة قبور مزينة. خفتت الأنوار في القصر، وبقيت شمعة واحدة تضيء نافذة العلية، حيث وقفت ثريا تراقب العالم الذي خسرته، لتبدأ أولى ليالي بكائها الذي لن ينتهي. مرت الأيام كأنها دهور داخل تلك العلية.
نظرت ثريا إلى مرآتها الصغيرة فرأت امرأة لا تعرفها، امرأة سرق الندم نضارتها وحول عينيها إلى حفرتين من الرماد. قرر بدر أن يدفن الماضي بيده. وقف في الساحة يأمر الحراس بهدم الغرفة السرية. أراد أن يمحو كل أثر للتاريخ الملوث الذي اكتشفه خلف تلك الجدران. كانت الخادمة الصغيرة هي الوحيدة التي تسمع نحيب ثريا كل ليلة. كانت تمر بجانب الباب وتمسح الغبار في صمت، كأنها حارس القبر الذي لا يرحم. تحت سريرها القديم وجدت ثريا اسما محفورا في الخشب: يوسف، وبجانبه وردة جافة. كانت الحماة قد حفرت ذكر الحفيد لتذكر القاتلة بجرمها في كل لحظة. ألقى بدر بالمذكرات في النار. شاهد الكلمات وهي تتحول إلى رماد. ظن أن إحراق الورق سيحرق الألم في قلبه، لكن الدخان كان يخنقه أكثر. في منتصف الليل رأت ثريا وجه الحماة في زجاج النافذة. لم يكن وجها غاضبا، بل كان وجها يبتسم بشماتة، وكأن العجوز تقول لها: الآن صرنا معا يا ثريا. لم يحتمل بدر البقاء في بيت تسكنه الأشباح. حزم أمتعته ورحل في صمت، تاركا وراءه القصر والجاه والزوجة التي قتلها طمعها قبل أن يقتلها السجن. مرت السنون وهجر القصر ليكون مأوى للغربان والرياح، وبقيت حكاية ثريا وحماتها أسطورة يتداولها الناس عن الرسالة التي أبكت القلوب دما. لم يتبقى في العلية سوى مرآة محطمة تعكس فراغا موحشا، وكرسيا خشبيا قديما يهتز مع كل نسمة ريح، وكأنه يروي قصة العدالة التي لا تموت. وعلى شجرة السدر نبتت زهرة بيضاء نقية لتعلن أن الأرض قد تطهرت أخيرا من الدماء، بعد أن شربت دموع ثريا وصمت الحماة العجوز للأبد. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على حسن المتابعة للنهاية. ويا ريت تكتبوا لي تعليق وتعملوا شير للفيديو ده، ويا ريت تعملوا لايك، واستنوني إن شاء الله في القصة القادمة.